السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير ان شاء الله. اليوم جيتكم فيديو جديد. كما كتشوفوا معايا غادي نخرجكم ان شاء الله لواحد البليصه زوينة هنايا في طنجه، كاب سبارتيل، وهذه هي الطريق ديال مغارة هرقل. وصراحة déjà جيت ليها شحال من مرة وما كيكتبش نصور، ولكن دابا قلت علاش لا ما نشاركش مع الناس اللي باقا عمرها ما جات هنا، يعني كاين ما يتشاف ان شاء الله. وكما كتشوفوا هذه هي بلاصة ديال مغارة هرقل، كتخليها وكتكمل مع الطريق نيشان وكتمشي نيشان حتى كتخرج في كاب سبارتيل، وخلاص البلايك راهم موجودين وداك الشيء. صافي هنايا منيطر مزيان الصراحة. كاينين هاد الكرارسات هنا كيبيعوا اللبن وسيكوك على البحر، بالنسبة للناس اللي كيعجبوهم اللبن وداكشي، يعني كيوقفوا هكا كياخدوا كويس ولا زليفه ديال السيكوك وكيكملوا الطريق. صافي هنايا غادي نمشيو ان شاء الله. كما كتشوفوا الطريق مفوج على البحر، كاينين جوج طرقان صراحة، كاين الطريق هذه اللي غاديين عليها دابا على من اسواق السلام واشقار حتى كنخرجوا في كاب سبارتل. كاينه الطريق الاخرى اللي كنطلعوا على مرقاله وعلى رميلات وكنخرجوا حتى هي هنايا. كاينين جوج طرقان، انا المجيه جينا من هنايا والرجعه رجعوا من الرميلات. وانتم معنا في الفيديو، نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم، خليكم معايا. صافي هنايا وصلنا لكاب سبارتل. كما كتشوفوا هذه هي ال parking اللي على برا، وكاين parking ديال الساعة الفوق شوية. صافي حطينا الطوموبيل وغادي ندخلوا ان شاء الله باش نفطروا في شي قهوة هنايا. الصراحة انا عجبتني هاد la terrasse اللي الفوق حدا الالعاب للوليدات الا بغاو يلعبوا، يعني كتطلع على البحر على كل شيء. الصراحة زوينة عجبتني بزاف، وقلت نجلسوا هنايا احسن، منظر رائع. والصراحة فطور حدا هاد المناظر والطبيعة يا سلام. نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم هاد الفيديو هذا، خليكم معنا ما تمشيو فين. صافي هنايا من بعد ما سالينا فطورنا خرجنا هنا. هذه الساحة الكبيرة ديال اللي حدا القهاوي وديال اللي كتطلع على البحر. كما كتشوفوا المنظر زوين، واخا كاين شوية الريح مجهد، داكشي علاش قطعت الصوت. وهذه هي المنارة اللي غادي ندخلوا لها من داخل، هذه كتقطع لها ال ticket بوحدها. من هنايا هي كتبان، هي اللي مصوره في 200 درهم كما كتشوفوا، نفسها هي. صافي هنايا من بعد غادي ندخلو ان شاء الله نضربو دويره هنايا ونشوفو هادشي اللي كيتباع هنا. صراحة شحال من مرة جينا في الصيف كتكون الدنيا عامرة بزاف، ما كيصلحش تصور ولا هذا. دابا بدا كيبرد الحال شوية الصراحة، واخا الدنيا عامرة ولكن ماشي بحال الصيف. الصيف ما كتلقاش منين دوزي. ايوا هادشي اللي كاين كما كتشوفوا، هادشي كيتباع هنايا بحال شكل الشاوان، اي منطقة سياحية كيكون كيتباع فيها بحال هادشي هذا. كما كتشوفوا هذاك هو البيرو اللي كتقطع فيه ال ticket باش تدخل لداخل. بغيتي تساراي في الجردة 20 درهم، بغيتي تطلع للمنارة 50 درهم. حنا الصراحة بغينا ندخلو للجردة الصراحة نشوفو، وهانتوما معانا ما تمشيو فين. كيفاش ولات يا ولد عمي يا حبيبي، يلا نمشي وسراونا. شوفوا طنجة كيفاش ولات، ولا بينا نعيمة. يا ولد عمي يا حبيبي، يلا نمشي وسراونا. شوفوا طنجة عروسة الشمال. يا ولد عمي يا حبيبي يلا نمشي ونسارع ونرجع. يلا نمشي ونساور نشوفوا طنجة عروسة الشمال. يا ولد عمي يا حبيبي يلا نمشي ونسارع ونرجع. يلا نمشي ونساور نشوفوا طنجة كيفاش ولات. يا ولد عمي يا حبيبي يلا نمشي ونسارع ونرجع. شوفوا طنجة كيفاش ولات كل بلاد وعمارات. يا ولد عمي يا حبيبي يلا نمشي ونسارع ونرجع. صافي، وهذه هي الباب ديال المنارة. كما كتشوفوا، اللي بغى كيطلع كيكون مخلص ال ticket ديالها. والصراحة الله، منظر رائع في هاد الشريطه هادي، ما تسخاش انك تخرج منها. زعما الطبيعة والبحر ومناظر خلابه، ما شاء الله ما شاء الله على هاد الطبيعة هادي، زوينة بزاف صراحه. واخا في الفيديو يعني ما كيعطيهاش حقها بحال مباشره. ونتمنى الناس اللي مازال ما زاروهاش يجيو يزوروها. كاينين قهيوات، اللي بغى ياخد شي حاجة ولا يشرب شي حاجة كاينين داخل في الجريده. وهانتوما معايا باقا غادي نهبط لملتقى البحرين، نصور لكم تما شويه. هانتوما معايا. وهذا هو ملتقى البحرين، البحر الأبيض المتوسط والمحيط الأطلسي. سبحان الله العظيم، كما كتشوفوا الدنيا عامرة هنايا بزاف. جات على الشارع rond-point اللي كتطلع لكاب سبارتيل، اللي كتدي للرميلات، اللي كتهبط للمغارة هرقل. الصراحة أنا محبة للبحر بزاف، كيعجبني نجلس حداه، نبقى نتأمل، نشوف فيه. سبحان الخالق، كتشوف زعما البحر، يعني المساحة ديالو شحال وعارف الحدود ديالو، يعني سبحان الله ما كيتخطاهاش. ايوا هادشي نعم من نعم الله سبحانه وتعالى. كما كتشوفوا هنايا كيكريو هاد اللبسة جبلية، ولا بغيتي تشريها ولا بغيتي تتصور بها. صراحة داكشي مزيون، منظر مزيون. نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو هذا، ويكون خفيف وظريف عليكم. وما تنساونيش من like ومن اشتراك اللي مازال ما مشتركش في القناة، وتفعيل الجرس باش توصلوا باي جديد ان شاء الله. الا بغيتو تهبطوا حتى لتحت، راه الا بانوا لكم انا نزومي باش تشوفوا الناس فين كيتصوروا. تما الا بغيتي تهبط تصور، بغيتي تبقى جالس كتامل في البحر، بغيتي يعني كاينه الطريق. وهنايا غادي نلبسوا الياسمين لبسه جبلية باش تصور بها، عجباتها بغات تصور بها. وحتى لهنا سالينا الفيديو. كما كتشوفوا هذه هي مرقاله، جينا على الطريق ديال الرميلات وخرجنا في مرقاله وغنمشيو بحالنا ان شاء الله. نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو هذا، يكون خفيف وظريف عليكم، وما تنساونيش من like الى عجبكم الفيديو، وتشتركوا في القناة اللي مازال ما مشتركش، فعل الجرس باش توصلوا باي جديد ان شاء الله. واخا كنطول الغيبة بزاف، ولكن ما كنساكمش، غير شوية ديال العكز وصافي. ايوا الله يسهل الامور علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين يا ربي، وخليتكم على خير الى الفيديو القادم ان شاء الله.